محبين اساس ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم هذه داليا اللي خرجت الله يبارك فيها ست بيبان ouvrantes، quatre tiroirs. la garde-robe تاعها درنا فيها 2 متر 80 اللي خرجت قوة الله يبارك. درنا لها design شباب بزاف. هذا نعاودو نقولو القديم، هذا هو style Louis Philippe، هذا style Louis Philippe style français اللي خدمنا حنا حاليا. خرجناها من اروع ما يكون. نبداوكم بسم الله، نبداوكم بالباب الاولى، الباب الاولى ouvrante. هاي لكم خاوتنا بسم الله. اللي درنا فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères درنا فيها اربعة طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. la finition خاوتي ما نحكيلكمش، toujours عند اثاث ثقة، حنا la base تاعنا هذه هي la finition، ومن الداخل كذا ومثلي. هاي ليكم خاوتنا. هنا خدمناها بال multipli، حاجة dure، حاجة forte. نزيدو نروحو هنايا درنا لها deux portes ouvrantes ثانيك. هنا درنا لها la garde-robe تاعها، هنا فيها طاجيره، وهنا تجي ال tringle تاعكم. نزيدو نروحو هنايا درنا لها garde-robe وحده اخرى، درنا وحده pour homme وحده pour femme ثاني طاجيره، وهنا تجي ال tringle و la finition. هاي ليكم خاوتنا اللي خرجت مقيه بزاف. نزيدو نروحو للباب السادسة. هاي ليكم خاوتنا ثاني درنا فيها ثلاثة طاجيرات، يسمى يعتبر اربع طبقات. زدنا لكم هنايا فيها quatre tiroirs بسم الله، واحد زوج ثلاثة أربعة. تلفت خيرك يلا. زيدو هنا نوريكم الزيت تاعها اللي خدمناه بال biseau، حاجة في ال plan. poignée تاعها خدمناه ب l'importation اللي خرجت الله يبارك. نزيدو نروحو ال bouquet تاعها، ال bouquet تاعها ليكم خاوتنا. واش درنا في la garde-robe ال motif تلقاه هنايا في le lit، تلقاه فيه motif واحد، و l'encadrement ديالو مخدوم كاع بال bois rouge، وهنا خدمناه بال antitache، حاجة شابه وخدمه متقونه. هاي ليكم خاوتنا. والبوكي تاعها اللي درناه فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. وهنا في dossier خدمناه كاع bois باش يخرج simple على حساب la garde-robe تاعو. نزيدو نوريكم la coiffeuse تاعها. Les tables de nuit والله يا ربي، les tables de nuit تاعها اللي خدمناهم عاليين، درنا لهم باب ouvrant تانيك، وهنا خدمناها بالخامه، حاجة من النوع الرفيع. خاوتي ونزيدو نوريكم هنايا la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك تانيك. درنا لها design هنايا على حساب la garde-robe وعلى حساب le lit باش تخرج خدمة متقونه وخدمه واحدة وتشوف design واحد. La coiffeuse تاعها اللي درنا لها deux portes ouvrantes ودرنا لها quatre tiroirs. تلفت خيرك يلا. هاي لكم خاوتنا la finition، خدمة متقونه، و toujours درنا الخامة على حساب les tables de nuit. L'encadrement تاعو كاع bois rouge. وهاليكم خاوتنا كيفاش تشوفوها la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. ال chambre خاوتي خواتاتي سميناها داليا، وداليا هذه درنا لها السعر تاعها ب 15,800 برك بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي toujours حنا ال parc تعرفوه من عندنا، هذا ال parc يبقى toujours 3 مليون. عند اثاث ثقة ما نزيدوكم حتى دور باذن الله. تدو matelas d'étrange، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخاين، مسند وبوف تاع ريش، au lieu تاني تخلصوا ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدي ب 3 ملايين برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.